وفي القرن الخامس عشر ميلادي قارب الصينيون العدد ب إلى 7 أرقام وراء الفاصلة وبعد. أما التقريبات 22 على 7 و355 على 113 فهي تخالف العدد ب. السلام عليكم. في هذا الفيديو سنتعرف عن أصل العدد ب، لأننا نعلم جيدا كيفية حساب مساحة الأشكال المنتظمة كعائلة متوازي الأضلاع التي تضم المستطيل والمربع والمعين وما يشتق منها كالمثلث الذي هو في الأصل نصف متوازي أضلاع، وهذه المساحة تحسب من خلال ضرب طول القاعدة في الارتفاع. ولكن يبقى السؤال مطروحا: كيف يمكننا حساب مساحة شكل لا يحتوي على أي رأس كالقرص مثلا؟ فعلى مر العصور حاول العلماء تقريب هذه المساحة بعدة طرق، منها مثلا محاولة تقريب مساحة القرص إلى أشكال منتظمة يسهل حساب مساحتها كمتعددات الرؤوس المنتظمة. من هنا كانت انطلاقة البحث التي أفضت في النهاية إلى ولادة عدد جديد في الرياضيات يسمى العدد ب أو ثابتة أرخميدس، وهي تساوي 3.14 كقيمة تقريبية، وهي القيمة المشهورة له. إذن فما هو العدد ب، وما الغرض من إخراجه إلى الوجود، وما السر وراء الاحتفال به في يوم 14 من مارس من كل سنة، وما علاقته بالعدد 22 على سبيل؟ بداية، العدد ب هو عدد جد مهم في دراسة الأشكال الهندسية الدائرية والأسطوانية والكروية، أي أينما وجد شكل له علاقة بالدائرة نجد أن العدد ب حاضرا. وبدون هذا العدد ما كنا لنحقق أي تقدم في مجموعة من العلوم الجبرية منها والهندسية، فهو يدخل في حساب التكاملات ويمكننا من حساب حجم أي شيء على شكل أسطوانة من خلال ضرب مربع شعاعه في ارتفاعه في العدد ب. وتمكننا هذه العلاقة أيضا من تحديد شعاع قاعدة برميل أسطواني ارتفاعه وحجمه معلومين مثلا، أو أي شكل أسطواني ارتفاعه وحجمه معلومين من خلال الجذر التربيعي لخارج قسمة الحجم على العدد ب في ارتفاعه. فمثلا إذا أردنا صناعة برميل أو أي شكل أسطواني حجمه مثلا 50 لترا التي تساوي 0.05 متر مكعب وارتفاعه H يساوي 0.5 متر، على اعتبار أن العدد ب يقارب 3.14، بالتالي الشعاع F يساوي الجذر التربيعي ل 0.05 على 3.14 في 0.5، الناتج يساوي تقريبا 56.42 سنتيمتر. المهم أن له عدة استعمالات، فالعدد ب مثل بهذا الحرف منذ القرن الثامن عشر، وهو عدد غير جذري، أي لا يمكن كتابته على شكل A على B، بحيث A و B عددان صحيحان ولا يستقر آخره في نمط متكرر أو منتظم. أي مثلا نقول أن P يساوي 3.14 وتتكرر هذه المتسلسلة، أو أنه يساوي 3.14 56 78 91 ثم تتكرر المتسلسلة من جديد، وهذا ما يجعله عددا فريدا من نوعه، وهو ما منعنا كذلك من إضافته إلى المجموعة Q، وهي مجموعة الأعداد الجذرية، ودفع بنا إلى تكوين مجموعة عددية أكبر تضم هذا العدد إضافة إلى أعداد أخرى مثله، سميت مجموعة الأعداد الحقيقية. فالحضارات القديمة بما في ذلك البابليون حاولوا إيجاد تقريب للعدد ب. وفي القرن الخامس عشر ميلادي قارب الصينيون العدد ب إلى 7 أرقام وراء الفاصلة وبعد يساوي 3.1415929 واستمر العمل بهذا التقريب حوالي 800 إلى 1000 سنة بعد ذلك. وفي القرن الرابع عشر استخدمت متتالية لايبنيتس في إيجاد تقريب للعدد ب، والتي هي متتالية على شكل 1 ناقص 1 على 3 زائد 1 على 5 ناقص 1 على 7 زائد 1 على 9 ناقص 1 على 11 إلى غير ذلك، وهي تساوي ب على 4. في القرن الثامن عشر وبالضبط سنة 1706 استخدم ويليام جوبز وهو مدرس الرياضيات بريطاني الحرف ب اليوناني للدلالة على العدد ب. وأما تقريبات 22 على 7 و355 على 113 فهي تخالف العدد ب
B بعد الفاصلة بالنسبة للعدد الآخر، وكان هذا أدق تقريب للعدد P حينها. وبعد تطور التقنية الحسابية وتضلع العلماء في علم المتتاليات العددية، تم التوصل إلى قيم مقربة للعدد P تصل دقتها إلى 50 بليون رقم وراء الفاصلة بعد 303 أيام من الحساب. أما عن السر وراء الاحتفال بالعدد P في 14 من مارس لكل سنة، فببساطة لأن الأعداد الأولى المهمة من العدد P هي 3 1 4، وبالتالي تم تكوين تاريخ 14 من الشهر الثالث ميلادي والذي يصادف 14 من مارس من كل سنة. وهكذا نصل إلى النهاية، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.